محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله سيدنا مولانا محمد أدرمك يا رمضنا باشي তারা কত ভগবান নূর নবীজি চেহারা দেখা পাগল হইল মুসলমান আল্লাহুম্মা সাল্লি
Allah